المؤلف البروفيسور المهدي المنجرة رحمه الله عالم المستقبليات. الإهانة في عهد الميجا إمبريالية. إهداء إلى روح محمد المنجرة وربيع المريني اللذين علماني قيمة الكرامة. توطئة. ينصب الاهتمام الأساس لهذه المجموعة من الكتابات على ما يمكن تلخيصه بالذل. إنه شر قديم يعود بقوة ليبسط هيمنته على العالم، فقد غدت المهانة شكلا للحكم ونمطا لتدبير المجتمعات وطنيا وعالميا. والذل كما يعرفه معجم روبير فعل الإدلال الواقع على الغير أو على النفس. إن القوى العالمية الكبرى وعلى رأسها الولايات المتحدة الأمريكية تمارس الإدلال على بلدان العالم الثالث التي تنصاع لذلك من غير كثير اعتراضات، قبل أن تمارس الإدلال بدورها على جماهير ذاتها. ولهذا فإن هذه الأخيرة تعاني من ذل مزدوج ينضاف إليه ذل ثالث هو الذل الذاتي، ويتمثل في الامتناع عن الفعل. ومن حقنا الحديث عن الذلقراطية، أي النظام السياسي والثقافي الذي يستغل التفاوت في علاقات القوى الداخلية والخارجية معا. تنبع الإهانة من إرادة واعية في التعدي على كرامة الآخرين، وليس فقط من الهيمنة. إنها أحد الأمور الأكثر انتشارا اليوم عالميا بفضل مستخدميها ومن يحافظون عليها، وهو الأمر الذي يثير الأقل فالأقل من السخط من جانب الحكومات والشعوب المهانة نفسها، أو من طرف الرأي العالمي والدولي. منذ أكثر من 50 سنة، وكنا وقتها في إحدى ثانويات الدار البيضاء، أعطانا أستاذ اللغة الفرنسية موضوعا للإنشاء يقول: احكوا كيف أحسستم لأول مرة بالسخط أمام مشهد للظلم. ولا زلت أحتفظ إلى اليوم بورقة درس الإنشاء هذا التي تتطرق لحدث معيش. كان أحد ماسحي الأحذية يعرض خدماته على أحد الزبائن على سطحية إحدى المقاهي، غير أن الزبون رفضها لمرتين قبل أن يقوم بركله. تقدم الماسح إلى شرطي كان شاهدا على الحدث شاكيا له ما تعرض له. طلب منه الشرطي الذهاب إلى حال سبيله لأنه هو المخطئ، باعتبار أنه كان يتحرش بالزبون. إنها قصة طبعت حياتي ولا زالت ماثلة أمام عيني حتى اليوم من خلال الظلم الذي يتعرض له ملايين الأشخاص عبر العالم. وقد توسع هذا الشطط بعد تفكك الاتحاد السوفيتي وبزوغ عصر الميجا إمبريالية، أي الإمبريالية العظمى بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية وتحالفاتها ذات الهندسة المتنوعة. وهذه السلطة الجديدة ترتكز أساسا على الأسلحة وعلى الأنظمة الديكتاتورية في العالم الثالث. إنها شكل جديد من أشكال الفاشية، لا تترك حيزا كبيرا للتسامح واحترام الآخر، بل ولا للعدالة أيضا، وتعتبر سلاحا للدمار الشامل موجها ضد الكرامة. فإرهاب الدولة يمثل الأداة الجديدة للدول الفتاكة التي ظهرت في الغاب الذي أصبحه النظام العالمي. أين هي الديمقراطية حين نلاحظ مثلا فجوة كبرى بين الإرادة الشعبية كما قاستها استطلاعات الرأي والمظاهرات ضد الحرب في العراق من جهة، والسياسات المتبعة من طرف الحكومات التي تسمح لنفسها بتجاوز تلك الإرادة؟ إن إحدى قواعد الديمقراطية تتمثل في أننا كلما تمادينا في خرق مبادئ الديمقراطية كلما سمحنا لأنفسنا بتقديم دروس في السلوك الحسن للآخرين، ومن لم يستحي فليفعل ما يشاء.
إن تاريخ العالم الثالث في ال50 سنة الأخيرة عبارة عن سلسلة لا متناهية من المهانات والمذلة. فالمستوى السياسي ظل تحت وطأة النزاعات الجهوية وغياب المؤسسات الديمقراطية. وفي المستوى الاقتصادي نلاحظ انهيارا شاملا لنماذج التنمية التي فرضتها المحافل الدولية، وهذا الانهيار هو المستديم وليس التنمية. ونحن نقرأ في آخر تقرير لبرنامج الأمم المتحدة للتنمية المتعلق بالتنمية البشرية أن 45 بلدا أصبحت أفقر اليوم من سنة 1991، وأن معدل العمر قد تراجع في 34 بلدا في الوقت الذي تزايدت فيه المجاعة في 12 بلدا. ويأتي بعد ذلك الاستلاب الثقافي الذي يمكن اعتباره الذل الأكثر خطرا على المستوى البعيد، لأن الأمر يتعلق بعدوان على أنظمة القيم. وفي إطار العالم الثالث قد يكون العالم العربي والإسلامي أي 1,600,000,000 شخص هو الذي تعرض لأكبر عدد من المهانات الخارجية والداخلية التي قضت على ما يناهز 10 ملايين شخص في ال10 سنوات الأخيرة من القرن العشرين. ومن بين ساحات المعارك يمكننا أن نذكر البلدان التالية: أفغانستان، الجزائر، البوسنة، كرواتيا، مصر، إريتريا، الهند، إيران، الأردن، إندونيسيا، العراق، كشمير، لبنان، نيجيريا، باكستان، فلسطين، الفلبين، سينكيانغ، الصومال، السودان، سوريا، الشيشان، اليمن، إلى آخره. المشاهد في التلفزيون الخاصة بفلسطين أو العراق عبارة عن إهانة يومية، كما أن تعاليق وسائل الإعلام العربية مذلة أقصى بالنسبة للذين يتعلق بهم الأمر. أما خارطة الطريق الأمريكية فإنها تقود لا محالة إلى فقدان السلام. يعتبر الخوف من الإسلام إحدى أكبر حالات الهوس التي يعيشها الغرب والعالم الأوروبي، وأنا أكتب عن ذلك منذ أكثر من 20 سنة. ويكمن السبب في هذا الرهاب في الجهل وغياب التواصل الثقافي، تنضاف إليهما العجرفة التي تقود مباشرة إلى إذلال الآخر وتغذي حربا حضارية انطلقت سنة 1991 حاملة معها رهانات اقتصادية كبرى ولن تكف عن السريان أمام أعيننا لسنوات طويلة مقبلة. وهذا الخوف لا يقتصر على الغرب، ذلك أن جانبا لا يستهان به من حكام العالم الإسلامي لا يتمتعون بمساندة جماهيرهم ويمكثون في السلطة فقط بفضل السند الخارجي الذي يملي عليهم سلوكهم السياسي. إن الأمر يتعلق بذل آخر يسلطه الحكام على بلدانهم. فالإهانة لا تعرف حدودا، ويتوجه الآن إلى المعرفة والإبداع والتراث الثقافي، كما جرى ذلك مؤخرا بالعراق تحت أنظار المجموعة العالمية ومنظمة اليونسكو التي ظلت بلا حراك، كما جرى نهب لا نظير له وأعمال تدمير للمجموعات الفنية للمتاحف الوطنية الأكثر ثراء وللعديد من الجامعات التي تعرضت للإحراق الكامل في مدينة عرفت أول جامعة في التاريخ. وبما أني كنت على رأس قطاع الثقافة باليونسكو لعدة سنوات، فإنني أجد نفسي موضوع صدمة ومهانة أمام هذا الهدوء واللامبالاة التي تتعامل بها هذه المؤسسة مع ما سماه الرئيس جاك شيراك جريمة في حق الإنسانية. إن درجة الإهانة التي تعيشها جهة ما أو بلد معين تساير مباشرة تساهل حكامها ودرجة فتور وخنوع جماهيرهم. ففي مجال الذل يكمن جانب كبير من قوة المذل في كونه لا يلقى العقاب، وأيضا في درجة استسلام وضعف الخادعين للذل. إننا نعيش أزمة أخلاقية حقيقية تضاعف من الآثار السيئة لكل أنواع الذل، وهي ناجمة عن الفقر والأمية والمرض وغياب العدالة الاجتماعية الكاملة وخرق حقوق الإنسان. وحين تبلغ هذه العوامل جميعها الحد الخطر، فإن مظاهرها تتجلى للعيان ويختل الاشتغال الاجتماعي وتكثر الانفجارات والعصيان المدني والحنق الجماهيري التي تؤدي إلى انفجار النظام. وآنذاك يتعلق الأمر بشرخ في الكرامة، وهذا ما أسميه انتفاضة. فالانتفاضات حتمية في العالم العربي الإسلامي، وما يؤشر لها هو التساؤل المستمر وهمهمات شكوى أسية: أين هم حكامنا؟ أين هم مثقفون ومبدعون؟
ما الذي حدث لمناضلين المدافعين عن القضايا الكبرى؟ أين هم المتحدثون باسم المجتمع المدني؟ إلى أي حد سيبلغ الارتزاق بنخبتنا؟ وأين ستصل بها الوشاية وتجارة المخابرات؟ كيف نفسر سكونيتنا الخاصة والقبول بمذلة وطنية ودولية كهذه؟ لم يعد أحد يقوم برد فعل إزاء إهانة المقدسات وتدنيس المعتقدات، فقد قامت القوات الأمريكية بنزع عبارة الله أكبر من العلم العراقي. تلك العبارة يسمعها المسلمون 30 مرة في كل آذان 6 مرات، وينطقون بها 17 مرة كل يوم وهم يؤدون صلواتهم. من هو البلد الإسلامي الذي ندد بالأمر؟ هل تم القيام بذلك باسم العلمانية والديمقراطية البوشية في الوقت الذي يتم فيه تعليق شعار "نحن مؤمنون بالله" إلزاما في كل المدارس، بل نجده في بعض الدول في كل النقود المسكوكة؟ هل يمكننا أن نتصور إنجلترا من دون نشيدها الوطني "ليحفظ الله الملكة" الذي يعود إلى القرن ال18؟ إن المستهدف ليس العراق وليس رئيسه السابق، وإنما هو الإسلام. ومن سخرية الأقدار أن هذا المس بالمشاعر الروحية لمئات الملايين من المؤمنين صادر عن حكومة مسيرة إيديولوجيا من طرف المتطرفين والأصوليين الذي لا يخفى تعصبهم الديني على أحد. وهذا ضرب من الخداع يعتبره فولتير فرحة إهانة الآخر وإذلاله. إنه جانب مرضي من الذل لا يمكننا التغاضي عنه. لقد تعرض النظام الدولي فيما بين الحكومات إلى إهانات خطيرة خلال السنوات الأخيرة، غير أن العدوان الأخير على العراق وقبله على أفغانستان قد كشف عن حدوده وبرهن على أن الأمم المتحدة لم يعد لها من مصداقية إزاء الرأي العام الدولي. والأمر نفسه ينسحب على كل البنايات الجهوية كجامعة الدول العربية ومنظمة الوحدة الإفريقية ومنظمة المؤتمر الإسلامي ومؤتمر دول عدم الانحياز. فعصر الإمبريالية العظمى لا يمكنه إلا أن ينتج مهانات لا تحصى تمس كل جوانب الحياة بلا استثناء. فالذل الأكبر في نهاية المطاف حين لا نعود عارفين لمعنى الذل. ينتهي هذا الكتاب بنص كتبته احتفاء برجل علمني أن الكرامة سلوك ونظام قيم قبل أن تكون خطابا. إنه المرحوم المهدي بن عبود، الذي ظل وفيا لنضاله ضد الذل والمهانة ومدافعا عنيدا عن الكرامة. كان رحمه الله يردد مرارا قولة عمر بن الخطاب: "فمهما نطلب العزة بغير ما أعزنا الله أذلنا الله". انتهى. وأذلنا بتقديس الأشخاص وتأليههم، فالكرامة والصراع ضد الإهانة يتمان من خلال نزع الطابع التقديسي عن كل ما أصبح يقدس بشكل مفتعل. ظهرت غالبية محتويات هذا الكتاب ومعها هذه التوطئة في كتاب بالفرنسية بعنوان "الإهانة في عصر الميغا إمبريالية" سنة 2003، الذي صدرت منه 5 طبعات في غضون 6 أشهر فقط. كما عمدنا إلى إغناء الطبعة الخامسة بنصوص أخرى ذات صلة بالموضوع نفسه. المهدي المنجرة، الرباط، أبريل سنة 2004. Tiene un cuchillo que pa' quien se me meta con ello. En el altar me juraste que nunca me olvidaría, que nunca me olvidaría.
lágrima se te cae cuando me ve de pausa. Hace señas con la vara. Ay, hace señas con la vara y toca mi pañuelito hago señas que se va. Y toca con mi pañuelito hago señas que se vaya. Dale. En el 2020 hay 20 a la calle, carretera y mata. Que la puerta está abierta, ay no tiene llave, válgame Dios.